ازيكم يا جماعة، أنا مي صلاح فريلانس رايتر اند جرافيك ديزاينر. والنهاردة هكلمكم عن نماذج عرض التصميمات أو اللي هي الموك ابس. من أكبر المشاكل اللي بتقابل الجرافيك ديزاينرز أو المصممين أو الفنانين عامة هو اختلاف الآراء واختلاف التخيل عند الناس. وعشان كده احنا دايما بنلجأ لان احنا نوري العملاء بتوعنا الشغل بعد ما يتنفذ في صورة أمثلة وموك ابس. والنهارده انا هوريكم طريقه سهله جدا تخليكم تعرضوا شغلكم للعميل وتقنعوه بيها بطريقه بروفيشنال وسهله ومن غير اخطاء في 3 دقايق بس. اول حاجه بنعملها هو ان احنا بنفتح الويب سايت اللي احنا متعودين نجيب منه المصادر بتاعتنا، وانا دايما بحب ان انا استخدم فري بيك عشان المصادر الكتيره اللي فيه. وبنكتب في السيرش بزنس كارد موك اب لان احنا عايزين نعرض شغلنا او اللوجو بتاعنا على البيزنس كارد. بنختار PSD علشان هو ده السورس اللي احنا عايزين نستخدمه فيعمل لنا فلتر بيه، وبنعمل سكرول داون لحد ما نختار شكل السورس اللي احنا عايزينه. اول ما بنلاقي الصورة اللي احنا عايزينها بنختارها، وبعدين بنتأكد من تحت كلمة داونلود ان هي template in PSD format، وبعدين بندوس داونلود. بما اننا عايزين نتكلم عن البيزنس كاردز فاحنا بنكون فاتحين الديزاين بتاعنا في الفوتوشوب، وبعد كده بنفتح فولدر الداونلودز وبنعمل اكستراكت علشان هو بينزل از زيب فايل، وبنفتح السورس بتاعنا في الفوتوشوب. هنيجي دلوقتي هنختار السelection tool ونعمل select على الصورة بتاعتنا ونعمل edit copy او control C او في الابل نعمل command C، وبعدين نيجي نختار السورس بتاعنا، وعند صورة الكارت اللي احنا عايزين نغيره بندوس على المربع الصغير ده. زي ما انتوا شايفين فتح لنا الصورة اللي هي احنا هنغيرها، بعدين بنعمل edit paste او control V او command V، وما ننساش نعمل convert to smart object عشان لما نكبر الصورة الريزولوشن بتاعها ما يبص. كبرنا الصورة وبنظبطها، نعمل لها alignment في النص، لو فيها حاجة كبيرة شوية مش مشكلة، كده كده بيبقى فيه فراغ احنا عاملينه، وبنقفلها بنعمل save. وبنيجي بعد كده عند الظهر او الصورة التانية لو فيه بنعمل نفس الحاجة بالظبط edit paste على طول عشان احنا عايزين نفس الصورة، وما ننساش نعمل convert to smart object، وبعدين بنكبرها وبنعمل لها برضو alignment. في حالة ان احنا عايزين يبقى فيه وش وظهر للبيزنس كارد بنفتح السورس بتاع الظهر وبنعمل له edit copy edit paste، مش بنعمل edit paste على طول. وبكده زي ما انتوا شايفين الشغل معروض بطريقة بروفيشنال من غير ما الصور تبكسل مننا ولا يبقى فيه تقطيع غلط ولا يبقى فيه اي ديستورشن. طيب هل الحاجات دي متاحة في البيزنس كاردز بس؟ لا طبعا، هي متاحة في اي برودكت انتوا شغالين عليه، وفري بيك عليه مجموعة كبيرة جدا من الموك ابس تقدروا تشوفوها. ولو حابين تعرفوا طرق تانية تقدموا بيها شغلكم لو انتوا مش ديزاينرز مش بتشتغلوا على الفوتوشوب اكتبوا لنا في الكومنتس وهنعمل لكم فيديو مخصوص. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير عشان يجو فايرال، وتكتبوا لنا في الكومنتس لو عايزين توتوريالز معينة، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يجيلكم الفيديوهات الجديدة. شكرا. ثانك يو.